السلام عليكم يا أصدقاء، عدت لكم من فيديو جديد. وفي هذا الفيديو سوف يكون مميز على باقي الفيديوهات السابقة. في هذا الفيديو يا أصدقاء سوف نقارن لعبة سليبينج دوغ ومع مافيا 2. نقارن واقعية اللعبة وواقعية يعني الحركات اللاعب الذي أنت تلعب به، يعني كيف يتحرك وكيف تنفجر السيارة، وكيف نثقب عجل السيارة، وهكذا، وكيف السباحة في البحر يا أصدقاء. وهيا معنا يا أصدقاء، ليعلمكم لا تنسوا الاشتراك بالقناة ووضع اللايك على الفيديو، ويلا نبدأ معنا، ولا يلا تبدأ معنا الفيديو يا أصدقاء. أنا أعلم أنني أتلخبط كثيرا، سامحوني على هذا. وهيا نبدأ الفيديو يا أصدقاء. نبدأ بسليبينج دوغ يا أصدقاء.
أصدقائي، يبدو أننا وصلنا إلى نهاية الفيديو، وهذه كانت النتيجة: 3 نقاط لسليبينج دوغز ونقطتين لمافيا 2. أصدقاء، لا تنسوا الاشتراك في القناة، وأتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ولا تنسوا أيضا دعمنا باللايك. وإلى اللقاء، نلتقي بفيديو جديد إن شاء الله.